وعلى آله وأصحابه الذين هم خلاصة العرب العرباء وخير الخلائق بعد الأنبياء. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تعالى في القرآن المجيد: لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: ألا كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. استغلال الأمة الإسلامية ومستقبلها. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل الأرض خاضعة لعباده، والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم الذي أخرج الناس من الظلمات إلى النور، وعلى آله وأصحابه الذين بنوا دولة الحرية والعدل. أيها المسلمون الأعزاء، في يوم استغلالنا نتذكر نعمة الله علينا، نعمة التحرر من الاستعمار، كما تحرر موسى عليه السلام شعبه من فرعون. فالاستغلال في الإسلام هو جهاد للحق، كما قال تعالى: فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى. فالكفر بالطاغوت هو أساس الحرية. رواه مسلم عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما: إن الله يحب العبد التقي الغني الخفي. فالغنى هنا غنى النفس بالاستغلال، لا التبيعة للغير. وإليكم شعرا يعبر عن روح الاستغلال: استغلي يا أمتي، استغلي يا أمتي، وارفعي راية التوحيد عالية. والحرية في الإسلام كالبحر، واسعة عميقة لا حدود لها. في حضارتنا الإسلامية بنى المسلمون منبر التوريات على أساس الرحمة والعدل، كما في عهد خليفة هارون الرشيد الذي كان يقول: العدل هو أساس الملك، مستلهما من حديث رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا هلك كسرى فلا كسرى بعده، وإذا هلك قيصر فلا قيصر بعده، والذي نفسي بيدي لتنفقن كنوزهما في سبيل الله. ونستذكر آية كريمة: يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين بالقسط. فالقسط هو جوهر استغلالنا وثقافتنا الإسلامية، تعلمنا أن نحافظ عليه. أما بالشعر فإليكم أبياتا تلهب الحماس، فإليكم أبياتا تلهب الحماس. يا شباب الإسلام قوموا البنادق المشرق، يا شباب الإسلام قوموا البنادق المشرق، يا شباب الإسلام قوموا البنادق المشرق. استغلالنا كالنجم يزيد دروب الأجيال القادمة، وبالقرآن نهتدي، وبالسنة نعمل، وبالجهاد نحمي. فالأمة الحرة لا تخاف إلا الله وتخشى الظلم والزور. أيها الأحبة، مستقبل استغلالنا أن يعتمد على تربية أبنائنا على قيم السلام وقيم الصدق والأمانة، كما روى الترمذي عن أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه: لا إيمان لمن لا أمانة له. وفي الاختتام ندعو الله أن يديم نعمة الاستغلال، ندعو الله أن يديم نعمة الاستغلال، ويجعل أمتنا قوية موحدة، ويجعل أمتنا قوية موحدة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الباكستان يعيش، الباكستان يعيش، الباكستان يعيش.